كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اول روتين غادي دوزوه معايا البنات في الدار. اول حاجة البنات، سلقت البروكولي وسلقت بطاطا. فينا هي بطاطا؟ نوريكم بطاطا. ها هي، شفتوا؟ سلقت بطاطا، هاي فوق البوطه. دابا البنات غادي ندير، بصراحة البنات هاد السيمانة كلينا اللحم بزاف وكلينا الدجاج. اليوم قال لي ماجد: شنو داير؟ قلت لي: دايرة الكراتان ديال البروكول. قال لي: اه. قلت لي: بركة عليك من اللحم، هادشي راه بزاف. اخباركم؟ وهاد السيمانة ما كناش الحوت اصلا، كنا غادي ناخذ، ما بقيتش البنات كنبغي ناخذ من الدي وداكشي. كنا غادي نمشيو عند التركي، عييت، قلت ليه: شوف، غادي نتقداو غير من عند التركي هذا اللي هنا، ما كيبيعش الحوت. خدينا غير اللحم. دابا البنات غادي نصاوب معكم la sauce béchamel، ساهل. انا كنديرو البنات بالثومه، نوريكم شنو غادي ندير فيه، وغادي نشارك معكم ال crêpes او les crêpes بالليمون. صافي البنات، هنايا درت درس ديال الثومه، حكيته مع طريف ديال الزبده. عرفتوا البنات، كيجي ديال بصح، كيجي زوين بالثومه، كيجي واعر. كاين اللي كيدير الثومه بودره. بصراحة انا البنات عندي الثومه بودره، واني انا البنات كيعجبني بها الثومه، اما الثومه بودره عندي. كانت واحد البنت قالت لي: لا، كنديروا فيه الثوم بودره. عندي الثوم بودره، ها هي، واني انا كيعجبني بالثومه، الثومه نحكها كيجي احسن. صافي البنات، هنايا غادي نزيد الطحين، غادي ندير غير شويه، درت تقريبا معلقه ونص او قولوا جوج معالق مع قد قد. صافي، بحال هكا. نزيد الحليب. المشكلة عندي غير يد وحده. خلط مزيان ونرجع لكم. هنا البنات درت شوية د الملحة حيت عندي بطاطا سالقاها بالملحه، وحتى البروكولي سالقاه بالملحه، وشوية د البزار. وهنا غادي ندير هذا الكوزه. عرفتوا البنات، الكوزه كتحمقني في الماكلة، وبالخصوص بهاد la sauce، عرفتي كتجي الصراحة زوينة بزاف. شوفوا البنات، الكوزه راه عليها بزاف، فيها بزاف الفوائد، وحتى ماسك ديال الوجه راه كيجي روعه. بنات غادي ندير شوية الزعتر حيت انا البنات كيعجبني الزعتر، صراحة كيجي زوين. البنات هنايا درت السوجوك، شفتوا؟ شوفوا البنات، بغيتو تحمروه مع البصله والشامبينيو، زعما ما ديروش بحال هكا، ممكن. انا بصراحة درتو مع، بصراحة ما فيا لي يشحر البصله. صافي، تقريبا راه طاب ليا. شو في واحد المذاق البنات روعه ديال بصح زوين. هنا البنات ستفت البطاطا هي الاولى، دابا غادي ندير هذا. صافي البنات، بركة من الفرماج. حافظه اختي كتقول لي: قوي الفرماج، يجي داكشي معلك. كتقول لي: عندكم فرماج رخيص، واخا عندنا رخيص، حرام التضيع. صافي، دابا ندخلها الفران. شوف صراحة حتى الشكل ديالك، عرفتوا البنات، والله العظيم شوفوا الشكل زوين كيبان لكم، واني المذاق روعه، وبالخصوص la sauce béchamel مع كيكون فيه الزعتر الثومه، كيجي زوين ديال بصح لذيذ. نوريكم شنو خديت من الدي باش نصاوب les crêpes، ما كانوش عندي في الصراحة. وكنت بغيت نصور معكم البنات في الدي، حاطين داكشي زويون، وانا البنات كنعامر وكنت مزروبه وما قدرتش نبقى، فهمتوا. اول حاجة البنات خديت هاد الزبدة. البنات هاد الزبدة واعرة وفيها المذاق ديال الملوحيه، بصراحة زوينة. هنا البنات لقيت هاد الجرجير ما كاملش 1 يورو، خديته داير 89 سنت، خديته. بصراحة البنات انا كيعجبني، وغادي نولي نطحنو الصباح مع العصير اللي كنشرب معاكم. المهم اليوم راني شربته. المهم غير السبت والحد من كيكون ماجد عنده عطله اللي ما كنديروش. هنا البنات الخيار، حيت اليوم ما درتوش، ما بقاش عندي، درت غير التفاح ديال التخربيق الاخر. هنا البنات جبت الطحين. صافي البنات، شوفوا هنايا البنات شحال ديال الخميره، عرفتي شحال فيها من وحده؟ شحال فيها من وحده؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، فيها 10 خميرة. هنا البنات جبت خميرة الخبز. هنا البنات ال vanille بصراحة اللي غالي، هذه خديتها فيها ثلاث الحبات تقريبا دايرة 20 درهم، ما عرفتش الصراحة علاش مغليين الفانيليا. صافي البنات، والحليب بصراحة انا البنات اللي مشيت عليه، مشيت على الحليب والطحين والزبده. يمكن غدا بغيت بصراحة نصوب كرواسون، بغيت نصوب سميتو هذاك شنيك، وانا البنات ما عنديش سميتو نشا باش نصوب la sauce. صافي البنات، دابا غادي ندوز معاكم شنو غادي ندير في les crêpes. المهم الماكينة حطها حدايا، قرب حدايا التليفون. هنا البنات كما كتشوفوني سميتو الليمون راني ما حكيتو ما والو، غسلتو مزيان البنات وغادي نقشرو. شو درت؟ ليمونه، برتقال وحامض. شو قشور ديال ليمونه ونص قشور ديال حامض. ما غادي ندير معاهم la vanille لا والو، بلا ما تحكوا بحال هكا كيجي احسن. دابا غادي نجيب الملحة والسكر وداك التخربيق. هنا البنات عندي ثلاثة ديال البيضات غادي نديرهم. هنا البنات غادي ندير شوية ديال الملحه، غادي ندير معلقه ديال العسل، وغادي ندير الحليب. ندير هذا هو اللي عندي بعدا، هذا القليل. البنات نسيت الزيت وانا راه غادي نزيد الحليب. هنا البنات الزيت عينيكم ميزانكم، شوف شحال غادي ندير انايا، عيني ميزاني. الحادقه ما تحتاج تعبر. ودابا البنات غادي نزيد الحليب. المهم انا درت الحليب قليل باش نطحن القشور ديال الليمون وديال الحامض مزيان. ودابا غادي نزيد الحليب حيت غادي ندير كمية كبيرة، كمية كثيرة ماشي كبيرة، كمية كثيرة. حنا البنات راه عندي واحد ال bébé في الدار، ضروري البنات من الكريب. البارح قلت لك الدراري الصغار وما كيحماقوش عليه بحالك نتايا. دابا البنات غادي نبدا نزيد الطحين تدريجيا. شوفوا البنات انا les crêpes كنديرو خفيف، شفتوا خفيف خفيف بزاف خفيف. صافي البنات بالله جمعت هاد الروينه وهاد الشيء وقاديت داكشي اللي خصني ندير. المهم نقاد داكشي ديال الشلاضه هي نبدا نطيب فيه. البنات هذه اول وحده، وضروري ما تحطوا زلافه شوية زيت، شوية شوية مع كلينيكس، كتبقاو بحال هكا غير شوية وكدهنوا المقله. شوفوا اول وحده ضروري ما كتكون شوية غليظة. ما شاء الله. ما يطيحش. عرفتي البنات كنشوف هاد الاغنية دابا ملي كنشوف شي حاجة كيغنيوها على الام، والله عرفتي كنتفكر الام ديالي الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي. البنات شوف ممكن نقرب، ها نخلي بحال هكا احسن. البنات ها هو les crêpes ديالي واجد ما شاء الله. البنات شوفوا بالليمون، عرفتوا البنات ريحه الصفر راه ما كايناش فيه نهائيا. شوف ما شاء الله. شوف المهم هذه هي الطريقة ديالي انا البنات، ما كنعبر ما والو. والبنات ونفس المقله، نفس المقله اللي كنسوطي فيها الخضرة وكندير فيها داكشي كامل هو اللي كنطيب به، هي اللي كنطيب فيها. والله بغيت نشري مقلة. شفتوا نقلب لكم يمكن بحال هكا احسن. شفتوا البنات ضربتها بصبعي ما شاء الله. عرفتوا البنات ريحه الصفر ما كايناش فيه نهائيا. شوفوا الحداقه البنات، الحداقه والحداقه والحداقه ورقيق. اخباركم ماجد صنع لي في التليفون قال لي دايرة شي حاجة حلوة، قلت لي غادي نصاوب لك crêpes، والله الا صنع لي في التليفون. المهم انا درت كمية في الصراحة، واني النص غادي نديرو في فريغو باش والصراحة شوفوا البنات راه اللي كان عندي قبل سيمانه هو عندي في الثلاجة، والله البنات اخر جوج كليناهم البارح حتى انا كليت منهم. ريحه الصفر ديال البيض ما كايناش نهائيا، واني راه الليمون. شوفوا راه درت ليمونه ودرت نص حامضه. الله يعطيني الصحة. دابا يا خاصني ميكا باش نقسمو باش نديرو في فريغو احسن لي، ما نديروش ما نخليش في الثلاجة حيت درت بزاف. شوفوا البنات كنصور لكم التليفون ديال ماجد وين كيبان داكشي مضوي بزاف، ضاوي ضاوي. شوف ها نجي نقرب لكم ما شاء الله، لذيذ جدا جدا ومحمر ما نقولش لكم. وهذا هو ال crêpes ديالي، عمرته بالشكلاط والبنان. انا غادي ناخذو وحيده. المهم البنات تغدينا الله يخلف. شكون اللي كيصون عليا؟ ولا ولا وهلا واه، ما شكون اللي كيصون عليا؟ لا اسبانيا ولا ما عرفت ايطاليا. البنات شوفوا انا ما شاء الله ما شاء الله بلا ما نشكر لكم راسي، البوطه عندي نقية. المهم هنايا حيت ما لابساش مزيان. عندي هذا كتشوفوا هنايا ديال الطنجره، وكاين عندي هنايا شفتوا. المهم دابا غادي نمسحو. اما البوطه البنات ما شاء الله نقية كتشعل. هذا غادي نحيدو. انا عندك البوطه وعندك الحمامات ما يمكنش تلقاو فيهم شي حاجة ماشي هي هذيك. غادي ندير ليها هاد الشو هذا، طيتها مزيان. عندكم ديروا ليها الزيكس حرشه، ويلي attention هادي راه دجاجه دغيا كتقبش. غادي نمسحها بهاد البونجه، غادي نحكها بهادي. شو حتى هاد الجهة الخضراء ما غاديش نحكها بها، غير بحال هكا بحال هكا. شو كونوا على بال. المهم البنات ها هي تبارك الله، شو ما شاء الله. باقي لي هنا شوية غادي نرش عليها شوية ماشي بزاف، وغادي نخليها بلاتي شوية واحد الساعة، فهمتوا؟ واني بغيت نقول لكم راه زعما راه تنقصات، راه بقى شوية شوية، واني راه مسحتها في نفس البلاصة، فهمتوا؟ كيما رشيت وكما بديت كنمسح فيها. دابا غادي نخليها بلاتي نمشي نصلي العصر وهي نجي نمسحها، غادي نلقى حياد منها وصافي الكبيدات. المهم هذاك المول خليته تمايا. نشوفكم فيديو اخر. bye bye، مع السلامة.